هل يوجد تيك توك في العصر الجاهلي؟ سؤال غريب شوي. الجواب نعم، يوجد تيك توك في العصر الجاهلي. تقول لي كيف تيك توك أصلا ما عندهم جوالات ولا عندهم نت؟ لا، كان في تيك توك بس بطريقة ثانية. كان فيه شيء يسمونه سوق النخاسة. سوق النخاسة هذا سوق يباع فيه الإماء والعبيد. العبيد مو معنى لون، العبيد يعني يؤسرون يخطفون مثلا من قبائلهم أو يؤسرون أثناء الحروب فيباعون في سوق النخاسة هذا. فيجاب الامرأة وتعرض في السوق هذا، ويحاول يبرز شيء من جسمه ويبرز جمالها بحيث أنها تشترى بأغلى الأثمان حسب المشاهدات. إذا ارتفعت المشاهدات وكثروا الناس ارتفع سعرها، فيشتريها الخلفاء ويشتريها التجار الكبار. وجه الشبه بين الثنتين نفسه. في التيك توك مع الأسف هو سوق نخاسة بس إنه بشكل ثاني. تجي البنت فيها وتعرض نفسها، تتجمل وتزين عشان ترتفع المشاهدات، تسوي بث ويجيها فلوس. أو واحد يجي ويعرض أهله زوجته، أو واحد يجي ويعرض بناته. فهي سوق نخاسة، هي نفس مثل ما يقولون سعيد أخو مبارك. فهو سوق نخاسة بس إنه كان قديما حسب الإمكانات الموجودة، والحين صار سوق نخاسة لكنه سوق نخاسة بشكل